السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم إن شاء الله غنقدم لكم الطريقة ديال كوب كيك اللي كيجي رائع وإسفنجي وكيجي وهشاشين. كما كتشوفوا عندي هنايا المقادير اللي كتكون من الزيت، كأس ديال الزيت، كأس ديال سنيدة كنعبر بالعنبة، عندي 2 كيسان ديال الطحين، غادي نستعمل كأس ونصف، ثم على حساب الخليط. عندي 4 البيضات، عندي هنايا 2 خمرات ديال الإضيال، 1 سكر فاني، وساشي ديال بودرة الكاكاو، 1 الياغورت. كنخلط هاد 4 البيضات مزيان حتى كينسجموا مزيان. كنضيف عليهم سكر سنيدة اللي هو سكر خشن، كنضيف الزيت، كنخلطهم مزيان حتى كينسجموا العناصر. كنضيف ليهم سكر الفاني، كنضيف عليهم هذا الياغورت هذا، كنخلطهم مزيان حتى كينسجموا كما كتشوفوا. دابا غنضيف عليهم هذا الطحين هذا كأس ونصف، غنغربلو هو الاول باش ما يجيش عندي الحبيبات عندي في الخليط. نضيف عليهم 2 ساشيات ديال الخميره، من الاحسن تغربلو باش ما يتكوروا ليناش في الطحين ديال في الخليط ديالنا. غادي نخلط دابا الكل كما كتشوفوا حتى كنسجم مزيان العناصر وكيدخل هاد الخميره في هاد الخليط ديالي كما كتشوفوا. كتشوفوا كنخلطو مزيان باش كتطلع لينا هاد الكوب كيك ديالنا كيطلعوا هشاشين. كما كتشوفوا القوام كما كيجي. الطحين اللي خليت في الكأس ديالي كما كتشوفوا استعملت غير كأس ونصف، ثم على حساب الطحين ديالكم كيفاش كيكون. انا غادي نقسم نص ديال الكيك ديالي، غادي نضيف هاد بودرة الكاكاو، غنقسم على النصف وغنضيف النص الاخر لهاد الخليط ديالي. وكتشوفوا القوام كيفاش تيجي ديال المادلين. غادي نقسم دابا هاد النصف هذا، غادي نديرو الكوب كيك اللي فيه هاد الفيرميسيل اللي غنستعملو في الوسط. هذا غادي نستعملو هكاك بوحديتو. الدراري الصغار كيعجبوهم هاد المادلين كيكون قهوي هكا. احسن ما نشريو في الزنقه، احسن الانسان يدير داكشي اللي في الدار ديالو احسن. كما كتشوفوا غادي نملأ هاد الكوكب ديال الفيرميسيل، غادي نضيف عليه شويه، غادي نضيف غير شويه من التحت عاد نملأهم كاملين. دابا غنضيف عليهم هاد الفيرميسيل من الوسط. باش كتقسميهم كتلقاي هاد الفيرميسيل دايب من الوسط كما كتشوفوا. نوريكم غير كيفاش نعمرهم باش نعمر كلشي في مره واحده. دابا غنملأهم هكا كما كتشوفوا. بعد ما كنضيف لهم دابا هاد الخليط باش كنغطي هاد الفيرميسيل، وغنملأ الاخرين حتى هما بالخليط الاخر اللي درت له فيه بودرة الكاكاو. كما كتشوفوا غنوريكم. دابا ما غنستعمل فيهم والو، غنخليهم هكا بلا اضافه. كما كتشوفوا غادي نملأهم كاملين وغنوري لكم كيفاش غندخلهم الفران بعد ما غنكملهم.
كتشوفوا بعد ما ملأتهم كاملين. دابا غادي نضربهم مع الارض باش يتفرغ منهم الهواء، غندخلهم ان شاء الله الفرن ونوريكم الشكل النهائي كيفاش كيجي بعد ما كنزينو بقطع ديال اللوز ايفيلي والفيرميسيل. هاد الحبيبات هادو الشكل ديالهم النهائي كيفاش كيجي. كنتمنى لكم تجربوهم وتفاعلوا معايا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. كنتمنى لكم شهية طيبة والصحة والراحة.